السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم طابلية تهبل بسكاي، وهذا نسحقوا المقص مسنن، briquet، مترا، les épingles، بقايا تاع قماش تاع طرشونة. هذا واش نحتاج. يلا بسم الله. Bon، هذه مولاتها الزبونة الله يبارك وافية، هكا سمينة شوية، درت لها في العرض 58 سنتيمتر حتى 60، voilà، ولا الطول درت لها 64 سنتيمتر، 64، voilà. دركا واش نديرو؟ نقلبو سكاي تاعنا في الظهر. شوفوا الخهاوليك درتهم. Bon، جيبي حاجة لي عندك مدوره، voilà، انا عندي هذا. تروحي واش ديري؟ تروحي ترسمي دوائر كاع صاير داير على الطابليه، كيما راني دوك ندير هكا. هاوليك شتو، voilà voilà، ديروا نص دائره. هاوليك ديروا كاع le tour تاع الطابليه. Voilà، بعد ما تكملوا هاي ليك نجيبو هذاك المقص المسنن. المقص هذا يتباع 80 90 الف، والكبير 120 الف. هذا صغير ماشي كبير. Voilà، تحتاجوه بزاف، تحتاجوه. السكاي يحتاج بزاف المسنن parce que هو اللي يطبع الطابليه. دوك تشوفوا النتيجة شابه. نروح نقطع معاكم هادوك الدوائر، نقطعو شوية باش تشوفوا النتيجة، وبعد نكمل وحدي وتشوفوا النتيجة شحال شابه. طابليه تولي شابه اكثر واكثر parce que هاد المقص يزين طابليه. Voilà، نروحو نقطعوهم. قطعيهم بعقلك هكذا. ان شاء الله مازال ندير لكم les nappes بهاد المقص، ندير لكم les nappes تاع الطابله، la nappe تاع سنيوه بهاد المقص. Voilà، شوفوا شحال شباب، شوفوا كيفاش جاو كاع مسنن من الفوق. طابليه déjà هكا راهي بانت ما شاء الله. Voilà، دركا واش نديرو؟ شوفوا نوري لكم واحد الطريقة اللي نديرها باش ديري شباحه تزيين. ندير لكم voilà، جيبي ستيلو كيما ديري زعما نقولوا فليشه هكا لتحت، ديري كيما الفليشه. هاي ليك، ها هذا الرمز تاع فليشه، ديري الطول تاعو ب1.5. شوفوا نجيب المتر ومن بعد نقيس معاكم وتشوفوا. جيبي مقص صغير وتبداي، ها تبداي تقطعي هادوك 3 الخطوط اللي درتيهم. هامليك وين درتي ستيلو كاع تقطعيهم ونجي غير عين. دوك تشوفوا شحال شابه. هذا الديكور يطبع على الطابليه، تجيكم روعه. Voilà، شوفوها. دوك نزيد لكم واحدة اخرى باش تشوفوا مليح. Voilà، راني جي هاي ليك، شوفوا ها فليشه، ها شوفوا كي جبت المتره فيها 1.5. هاي ليك 1.5، هادي 1.5، حتى جهة اليسرى 1.5. فهمتوا؟ ما ديروهاش بزاف طويلة، ديروا غير 1.5 في الطول. Voilà، انا bon والف راني ندير à peu près، mais نتوما لازم تحسبوا. Voilà، نروح نزيد ندير لكم الثانية وندير لكم الثالثة باش تشوفوا مليح. Voilà، جيبي المقص، voilà، تقطعي غير شوية، قيس الخط برك هذاك. Voilà، هذه هي الطريقة. هاد الطابليه الله يبارك يعني فيها خدمة، parce que على بالكم كي تقولوا البخي تاعها يقولوا لكم غالية، ديروا على حساب parce que فيها خدمة بزاف. هذه شوفوا شحال شابه. Voilà، دوك نزيد ندير لكم الثالثة وتشوفوها. Voilà، هذه درت لكم الثالثة باش تشوفوا مليح. Voilà، الخياطة لازم يكون عندك une patience، يعني يكون عندك الخاطر واسع، لازم تحبيها باش تخدمي من قلبك. هكذا ديري غير حاجة بالعقل. دركا نروح نديرو هذوك 3 اطارات اللي درتهم. Bon، الاولى هي الطرشونه اللي نديرها في الطابليه هكذا. الطول انا درت 40 سنتيمتر، 40 سنتيم، ولا العرض درت ديري 30 سنتيمتر. هنا هذا الجيب درت هاوليك مربع، درت 27 على 27، voilà 27 على 27. وانتي كيما تحبي la poche، الجيب كيما تحبي ديريه. وهنايا الحزام، هاد الحزام les attaches شحال درتو؟ درت 1.80 متر. شوفوا ها نحسب معاكم، شوفوا كي تخلص 1.50 متر نحبس، نروح نزيد نجيب مترة من الفوق، نزيد نحسب معاكم، زدت لها 30 سنتيمتر. هاي ليك راني نحسب كل حاجة معاكم خطوة بخطوة. هاي ليك 30 حاب يقول 1.80 متر. ولا العرض درت لها 8 في العرض. هاي الطابلية تاعنا بعد شو شحال شابة الله يبارك، كي درتها بانت. واش ندير؟ نروحو نديرو نص تاع الطابلية الفوق ونديرو point de repère، ها نديروها en deux، ونروحو نديرو نص تاع الطابلية، نص تاع voilà، باش هكذا كي نحطو la poche، كي نحطو الجيب تاعنا نحطوها لازم تحت الوسط باش تجي la poche معدلة، تجي شابة لتم، باش ما تجيش في les côtés ولا معوجة. واش ندير؟ نروح نحسب الفوق، حسبت 18، 18 سنتيمتر، ولا الجوانب درت 27 27. حب يقول لازم هادوك les côtés، هادوك زوج جوانب ديروهم نفس القياس. ديرو تطويو 1 سنتيمتر وديرو les épingles. الفوقه ما نديرلهاش خياطة خاطش القماش درتو doublé، فهمتوني؟ انا الجيب درتو هذا doublé باش تكون متينة. نحي الخيوط كامل هذا كامل، نروح ندورو من بعد نستفو في الخياطة، ونروح نخيط ثلاثة جهات، هادو ثلاث جوايه، voilà les trois côtés هادو نروح نخيطهم. voilà تخيطيهم 8 مليمتر هكداك. voilà هاي ليك بعد ما خيطت، شوفوا هاي ليك خيطتها معاكم، هاي ليك خيطتها. دركا حبيت ندير لها كتزيين زعما la poche fermée، يعني مغلوقة. جبت سكاي ودرت la même chose، جبت الكاس ودورت وقطعتها بالمقص المسنن صاير داير، وطلعت ب 2 سنتيمتر، ب2 سنتيمتر، وتحطي هذاك الاطار اللي درناه هكذا، ونروح نخيطو هكذا. وهنا طرشونة، طرشونة 30 على 40 سنتيمتر. واش ندير؟ نحكمو هذاك قطعة تاع سكاي 25 سنتيمتر في الطول، ولا العرض 6 سنتيمتر، 25 على 6، كل حاجة قياسات مضبوطة. voilà نروح ندير ونقول لكم حاجة، انا الطابليات اللي نديرهم قسما بالله نديرهم من راسي، نكون راقدة نوض نقول ندير طابلية هكذا وهكذا، نجي نديرها لكم، فهمتوا؟ انا ما عند حتى واحد، ندير كل حاجة تاعي. bon نروحو نطويو الفوقا، نديرو زوج طويات هكذا les plis، ونحددهم قبل ما ديري، لازم تحديهم. وتجيبي هذاك سكاي تخيطيه، بعد ما تخيطيه تروحي ديري تدخلي هذيك الطرشونه لداخل هكذا، طلعي بيا الفوق. دوك نجيب les épingles ونشدها، ودوك نوريلكم كيفاش ديروها في الطابليه. ونخيطو غير الجهة التحتانيه تاع السكاي هذيك، دوك تشوفوا الطريقة. voilà ونخيطو غير تماك، نخيطوها مع الطابليه. وتحبوا ديروا scratch، ديروا scratch في الطابليه وفي هاد الطرشونه وتلصقوهم، باش كي توسخ لهم تلحوها وتغسلوها. انا non، انا خيطها لكم. شوفوا نروح نديرها مع الخصر، مع la taille تاع الطابليه الفوق، ونخيطو وين كاين les épingles، نخيطو لتحت وين شدت الطرشونه اللي نخيطها. voilà نروح نخيط هنايا هكذا، voilà 8 مليمتر، وخيطيها وديري point d'arrêt باش تشدلكم مليح الطابليه. هاي لي كيما راكم تشوفوا راني خيطها، شوفوا الخياطة تجي شابه هاوليك. وجهه الفوقانيه نروح نجيب هذاك الحزام، voilà نروح ندير نعين ونعيننا الوسط، نحطو الحزام الوسط باش تجينا les attaches كيف كيف. نخيطو 1 سنتيمتر وندورو القماش، والطابليه تاعنا راهي واجدة اختي. هاي لك هذه طابليه ولا اروع. اعطوني رايكم، شابه الله يبارك. انا هذه نبيعها حتى ل65,000 parce que فيها du travail، فيها خدمه. هكذا انتي ديري سلعتك شحال تسوى، ضربيها في زوج، قيس التعب تاعك والفصاله كاع دخليهم فيها. OK، دمتم في رعاية الله. من فضلكم الاشتراك في القناة وال j'aime. مع السلامة.